بقت تنتظر، نظفتها وحفيت لها، قصدي غسلتها بالشامبو على مود تشوفها زين. يا ماو. أني حيل مشتاق لميزانيتكم، وإن شاء الله ألقاها أحسن من قبل. اشكرك، صارت احسن من قبل. اروح اسوي لك شاي. كيفك أبويا؟ أشرب الشاي من هالإيد الحلوة. مو تدلل. أول مرة بحياتي أشوف مراهقة XX large. مرحبا. اهلا اهلا. العفو، ممكن أشيك الميزانية؟ تفضل تفضل. وعيونك لا أطيح لك سكو زنجار بالميزانية. الله يرحمك يا ست محاسن. شباب، لا تنسون ال like والمتابعة، لان الله شاهد نتعب بالمحتوى.